أهلا بك على قناة موجة النجاح. اليوم نتكلم عن مبدأ الفائدة. كيف تفعل أمام المواقف السلبية وتستغل الحدث لصنع سيناريو جديد. ربما تسأل نفسك مرارا: لماذا لا تجري الأمور كما أريد؟ تافتي تعطيك جواب سهل ويسير: لأنك موجه بسكريبت، أي النص المكتوب. يعني أنك تتصرف كشخصية لها دور في فيلم، وهذه الشخصية لا يمكنها الخروج عن محتوى النص. الجواب أنك لا تبني حياتك بنفسك، ولكن تتبع السيناريو بالحرف وبحكم العادة. السكريبت هو برنامج لجميع تصرفاتك وحركاتك في فيلم معين. السكريبت لا يمكن السيطرة عليه تماما، ولا يمكنك اختيار آخر إلا بتحديد واقع مختلف. قد تعترض: أنا مستقل، أنا أختار مساري. لماذا إذا لا تشعر بالرضا عن كل شيء؟ ولماذا تريد تغيير حياتك للأفضل إذا كنت تديرها بنفسك؟ لأنه وهم. تعتقد فقط أن لديك إرادة حرة، ولكن الواقع يلعب معك. وإن يكن وهم لعبة، نحن هنا بشكل مؤقت لنعيش هذه الحياة باستمتاع ويسر. هل يمكن ذلك؟ نعم، بالانتباه ومعرفة قواعد اللعبة. وكل ما تحدثنا عنه في سلسلة ترانسورفينج أو تافتي يرمي إلى تلقينك العيش بقواعدك الخاصة. لتستعيد تركيزك وقوتك يجب عليك الاستيقاظ. إليك بعض المواقف التي ننام فيها، ندخل في دور محارب أو مظلوم. ليس لدي وقت فارغ، أنا مشغول كثيرا. لأنجح لازم أحارب وأعمل بجهد ووقت طويل. إذا فقدت عملي لا أستطيع عمل شيء آخر غيره. يجب أن أسيطر على كل شيء. لازم أكون على الموضة وإلا لن يحبني أحد. أفضل الجلوس في البيت لأنني لن أنجح أبدا في أي شيء في الخارج. إذا لم أقم بهذا العمل لن يقوم به أحد غيري. كل هذه برامج فكرية، سيناريوهات، أدوار أنت من يقرر الدخول فيها. اعلم أن السيناريو عبارة عن لعبة، مهمة قررنا لعبها في وقت ما، واخترنا دورا لأنفسنا، وضعنا قناعا ونمنا. يمكن أن يكون الدور موظف، ربة بيت، طالب، رياضي، ضحية، جندي، إلى غير ذلك من مجالات الحياة. فإذا أحسست في وقت ما بالضيق، خنقة، اعتراض داخلي، أو إذا كان هذا الجيم الذي اخترت به الكثير من المشاعر السلبية والألم والملل والخوف، فقد حان الوقت لتركها واختيار سيناريو آخر. وهنا يأتي دور وضع أهداف حقيقية لنفسك، والإنصات لإحساسك الداخلي الذي يوجهك إلى دورك الحقيقي. يمكنك متابعة فيديوهات الأهداف والأبواب على القناة. الآن أنت تريد اختيار سيناريو مختلف به أهدافك الخاصة. كيف تختار؟ تكلمنا عن ذلك في حلقة المحاكاة وبعض الحلقات قبلها في سلسلة تافتي. عليك أن تؤثر على النتيجة النهائية وليس على سير الأحداث والأشخاص، إنما تضيء إطار مستهدف تصور به النتيجة النهائية لما تريد. ألقي الضوء عليه وستسير الأحداث كما ينبغي. السكريبت الحالي سيقودك بنفسه إلى هدفك التالي إذا قمت بتحديده أولاً وتخليت عن الاعتراض والمقاومة. السكريبت، تقول تافتي، يشبه شرك العنكبوت، كلما حاولت التخلص منه كلما التصقت به أكثر. إذن ليطلق سراحك يجب أن تطلق سراحه أولاً. حدد واقع وأهداف تريدها، وسيعيد النص ترتيب نفسه ليلائم التركيبة التي وضعتها.
أنت لا ترى ولا تدرك ما يحدث، يكفيك إضاءة إطار هدفك بشكل منهجي، ولكن لا تصر على سير الأحداث وفقا لخطتك، لأنك إن فعلت ستعيق تنفيذ ما تتخيله. وحتى عندما لا تقوم بتأليف واقعك وتنجرف بشكل سلبي على طول الأحداث، فلن تتأدى من السكريبت، فهو يأخذ أبسط الطرق والأقل مقاومة، لكنك أنت من يقاوم، وبالتالي تدمر كل شيء. بالتعبير عن اعتراضك تفسد الأشياء. أنت لا تقصد ذلك لأنك غير واع بكيفية سير الأمور. باعتراضك وتعبيرك عن كرهك عندما يتعارض شيء ما مع خطتك، أنت تؤلف واقعاً أسوأ من الحالي، أي أنك تنتقل إلى نص حياة آخر مختلف كتبت فيه أحداث من نفس نوع ما تعترض عليه، بل أشد وأسوأ. لذلك من أجل عدم تشويه الواقع ومن أجل جعله عالماً رائع ومميز من جميع النواحي، من الضروري التعود على مبدأ بسيط للغاية: اعثر على فائدة في كل شيء. حرفياً استفد من أي موقف خيب أملك وأشعرك بالنفور. ضع لنفسك هدف جني الفائدة. كل حدث، كل موقف في الحياة يتكون من قطبين، سلبي وإيجابي. الواقع مزدوج بطبيعته، حيث يوجد الأسود يوجد الأبيض، حيث يوجد العسر هناك يسر. بدلا من أن تكافح وتعاند وتدعي القوة والسيطرة، اسعى إلى الفائدة من أي موقف. ولكن كي تنجح يجب، بل من الضروري، أن تستيقظ وتجعل انتباهك في المركز. كيف أكون في المركز؟ هذا تذكير. أستيقظ وأسأل نفسي: ماذا يشغل انتباهي الآن؟ أنظر إلى نفسي من الخارج. ماذا أفعل؟ أين أنا؟ ما هي مشاعري الآن؟ أنظر حولي. أقول لنفسي: أرى نفسي وأرى الواقع. أثبت نفسي. عقلي صاف، أدرك ما يحدث في داخلي وحولي. مثلا عندما تواجه أحداث أو أشخاص يثيرون بنفسك مشاعر سلبية، غضب، خوف، هيجان، اكتئاب، قلق، عداء، انتبه. تحول إلى المركز من أجل أن تنفصل عن سكريبت قيد العرض الآن وتنتقل إلى آخر. أنت لا تهرب، أنت تراقب وتحدد ما تريد، وهذه قوة وليس ضعف. عادة أنت تواجه بالمثل، تتخذ ردود فعل سلبية أمام مواقف مشابهة، ببساطة لأن الحدث الذي أمامك ليس جزءاً من خطتك، ولا تسير الأحداث كما تريد أنت، ولهذا عادة ما تعقد حياتك وحياة الآخرين من حولك. على شريط الفيلم البديل كل شيء يعمل لصالحك، لأنك توقفت في الوقت المناسب وجعلت هذه الفائدة اختيارك. إنه بسيط جدا، تقول تافتي، ما تختاره هو ما تحصل عليه، ولكي تختار فقط فكر للحظة واسأل: ما الفائدة من كل هذا؟ ومن هنا حاول اتباع سكريبت بدلا من مقاومته. إذا قدمت لك نصيحة اتبعها، استمع إلى الرأي الآخر، اختر واقبل كل ما كنت ترفضه سابقا أو تعتبره سببا في النزاع. إذن اتبع المراحل التالية: انتبه إلى نفسك وأنت في وضعية اعتراض ورفض. استيقظ. أرى نفسي وأرى الواقع. اسأل نفسك: ما الفائدة من كل هذا؟ إذا ظهر لك جواب اقبله، اجعل منه هدفك. وإذا لم يظهر شيء حاول قبول الوضع كما هو الآن، على الأقل أنت لا تفسد ما هو آت. بالفعل هناك أوضاع في الحياة غير مقبولة، حاول فقط ألا تزيد من سوء الوضع بردود فعلك السلبية. ربما اتخاذ قرار نهائي دون إثارة ضجة عظمى يكون الحل الأفضل. تقول تافتي: في الواقع
هناك قانون غير قابل للتغيير ينص على أنك إذا اعتبرت السعي وراء الفوائد كمبدأ، فستواجه أقل وأقل وأقل من الأحداث الضارة والعنيفة. استخدم مبدأ الفائدة كي لا تعيق سير وتقدم السيناريو الخاص بك على المسار الأقل مقاومة. استغل أي موقف، استفد من كل حدث حتى الذي يظهر سيء في البداية. جد الفائدة في كل الأشياء، حدد فقط هدف، وتذكر أن في كل حدث يبدو لك سيء هناك شيء إيجابي، هناك فائدة. ليس هناك فقط الأسود، بل هناك أيضا الأبيض، ومهمتك هي الاستفادة من هذا الشيء الأبيض. مثلا شخص تم فصله عن العمل، ولكن بدلا من أن ينغمس في الحزن والذعر سيستفيد من هذا الحدث. وضع هذه الفائدة: فرصة إيجاد عمل قريب من مسكنه براتب أعلى، يقابل أناس جدد، يحسن من مستواه الوظيفي. إنها نية واعية واختيار واعي لاتجاه تفكيره بدلاً من التوتر والمبالغة في تقدير أهمية الوضع. وبهذا سيجد حتماً عمل جديد أسهل وفي أسرع وقت ممكن، عمل أكثر جودة وإثارة حتى من السابق. لأنه استيقظ في الوقت المناسب، حدد فائدة من موقفه السلبي وجعل منها إطار مستهدف. في حلقة المحاكاة تجد كيفية العمل بالإطار المستهدف، شرح مفصل يمكنك العودة إليه. عموما أنت تتخيل نفسك في ظروف جديدة ضمن هدفك طبعا. ارسم هذا الإطار المستهدف القصير في خيالك، أضئه بضفيرة النية، والواقع سيقودك إلى هناك تدريجيا.